السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد على القناة ديالي. abonner نحققوا حتى حنا الشروط، نطلعوا واحد شويه. كاين بالنسنس، كاين ما يطلق صراحة الزبله اللي دار راه زعما زبله. هادشي ديال الفيديوهات كيطلعوا الصراحة كان غادي مزيان، واي واحد باش يدير مزيان حتى كيدير شي زبله، وفاش كيدير شي زبله اش تفكروا ليه كاع داكشي اللي داز. المهم دار فيديو كارثي، كون هما ربطوك بالعيد الكبير كان ربما ما يديوهاش فيه، ولكن فاش ربطوك بالعيد الكبير والشعائر الدينية راه بزاف. كاين الباك، الله يعاون الناس اللي دوزوا الباك. ما تنساش دير شي abonner، نطلعوا واحد شويه، راه 22 abonnés. دير abonner، دير شي j'aime، partager باش نحاولوا نطلعوا واحد شويه، نحققوا الشروط ونشوف شنو كاين في الفيديوهات الاخرين. ما نتكرينجاش بوحديتي، تكرينجاو كاملين، نضحكوا كاملين ونشطوا كاملين. صباح الخير. باختصار علاقتي باهلي، احنا نشوفوا العلاقة بالاهل. يلا bye. مساء الخير. صباح على خير. اصلا انا ما متفقش مع هاد اللعيبات هادو. الحاجة اللي normalement خصها تكون، خاصك تكون بحال هكا مع البراني، والاهل ديالك هو اللي تكون خالق معاه الساعة. فراه الا ما كانش عندك الخير مع الاهل ديالك ما يكونش عندك الخير مع بنادم البراني. لحظة متواضعة من الامير مولاي الحسن حفظه الله. وشوف مولاي الحسن تبارك الله عليه، مهيب مهيب. Ain't nothing like me. About to catch another fight. Apple bottom make 'em wanna. 2099 زعما الارتفاع وطلع واخا هي راه ماشي مترو كامل، راه نقز نص متر. إنا لله ودي أحمد. يبدو أن أحدهم قد تحقق حلمه. نقدروا نقولوا ماشي حلم، بحال دابا موطر، بحكم ديال انني موطار، فراه موطور راه هدف ماشي حلم. رجع شوية صعيبة بزاف. يمكن يكون حلم في الوقيته ديال فاش ما كانوش المطر بزاف، كان صعيب باش تحط الموطور في الارض. انا فاش كنت صغير كانت واحد الفكرة ديال انك الا بغيتي تحط الموطور في الارض خاصك زبالة ديال الفلوس، وانما راه ماشي شي حاجة صعيبة، خاصك تضرب عليه تماره واحد شوية. الموطور رخص من بزاف ديال الطوموبيلات بزاف. عندنا ظروف دنيا مدرسة قرينا فيها دروس حفظنا البجان. شحال هذا؟ 150. لا طار غيكون واحد 2 المليون. لا طار ما حفظناش الحروف. 2 المليون ماشي رخص من الطوموبيل. في الزنقة دوزنا حروب. انا ما خفت نكذب، قل من 2 المليون. انا وليت كنضحك على شي حاجة حامضه اليوم بصح، عرفت راسي زعما باش نكمل الطويل هكا. خصك تحارب دماغك الصراحة بزاف ديال اللعيبات ماشي على الطويل. اي حتة زيادة هتتحاسبي عليها. الكف يعني الكف، فحته بقى باينة لي من هنا كده هتتحاسبي عليها. حتة من رجلك لان الجيبه هتتحاسبي عليها. هي لفه الطرحة كده وايه، لفها على رقبتها، فرقبتها باين منها حتة. ما ينفعش الوجه يعني ما واجهتي. واش كاين شي حل لهاد الكراش بار باش ما يبقاوش ماشي قانونيين؟ حيت راه ولاو ماشي قانونيين دابا، كانوا ساكتين عليهم هما اللي فارسوكور، ولكن فاش ناض الحملة وبنادم، ولكن راه هاد صحاب ال NFT هما اللي داروا هاد الروينه هادي كاملة. تيدير لك 70000 فار، تيتقابل معاك شي عورك، بزاف والله الا بزاف والسيف. ولكن واش كاين شي حل؟ رجل شكون كان يقول باللي الملك شكون كان يقول ملل؟ في الحقيقة غول عنده مافيا كبيرة، البيع والشراء في رواح الناس، قلبه ميت على بنادم كيف الجغمة. الامر هو ان الاصدقاء ديالك القدام ما بقاوش كيعرفوا النسخة ديالك دابا، والاصدقاء ديالك الجداد ما كيعرفوش النسخة ديالك اللي كانت في الماضي. المشكل ماشي هنايا، المشكل ان حتى واحد فيهم ما عنده صوره كاملة عليك. الناس اللي عشتو معاهم في الماضي كتبان لهم بحال شي واحد غريب، كيسحب لهم باللي تبدلتي عليهم، ولكن ما عرفوش الثمن اللي خلصتي باش تولي بحال هكا. والناس اللي عرفتيهم دابا كيشوفوا النتيجة الواجده ديالك، كيشوفوا النجاح ديالك، وما كيعرفوش باللي النسخة اللي عجباهم دابا لم يكتب بعد، تاريخ سيدون، لحظات ستكتب مع صافرة انطلاق كأس العالم، كأس العالم، بطولة القارات، بطولة الأمم العالمية هنا في الأراضي الأمريكية وكذلك الأراضي المكسيكية والأراضي الكندية. نعم، من أجل معانقة يستاهل الفرصة. زعما ماشي راكم زدتو فيه بزاف، ماشي راكم عيقتو على الدراري. واش نتيا كتشدي الدري كتبقاي عليه فين خرج، عمي مشيتي، شكون هذاك اللي معاك، شكون صيفط لك، علاش حطيتي story فلاني، اذا ماشي كتمعني عليا، اذا انت راك مع شي وحده، ها انت ما جاوبتينيش، ها انت اونلاين، ها انت فتحتي، ها انت سديتي، ها انت صونيت عليك ما جاوبتكش، صوني عليا appel vidéo نشوفك فين مشيتي، وريني مع مشيتي، مع من كتهضر، مع من كدير. ما كيحبسش. ضراتني ضراتني ضراتني. الدراري كملوا بحالك، الخطة غادا مزيان. عندك مشكل سير عند الطبيب، انا ماشي طبيب. باغي الفلوس سير البنكة، انا ماشي بنكة. باغي تشكا سير عند موك، انا ماشي موك. الصراحة راه شي وحدين مديرين غير الشكا والبكا والغوات، انا هادي انا هادي، الشكوى على الله، اش كاين الله ما تشكيش عليا، انا سير في حالاتك. لزيادة الوزن، دهون لزيادة الوزن. راه ما كايناش شي حاجة سحريه باش تزيد الوزن، كاينه programme، يعني غادي تحسب داكشي اللي كتستهلك، 3000 كالوري، 2500 كالوري، وغتاكل اكثر من داكشي اللي كتستهلك. الا كليتيه بلا entraînement غادي تربي الكريشه والحنيكات، الا كليتيه بلا entraînement فراه غادي تكبر musclé. صافي، هذا هو الحل الوحيد، ما كايناش شي ماكله سحريه، كل بطاطا معمره باللوز ولا كلشي العيب، ما كايناش. إذا نزلت لك هذيك الأغنية رد عليها بهاي. فأنا أريد امرأة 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 لا تقع في الحب كل يوم وتسميه قدرا. إذا كنت تريدين رجلا يحبك اليوم وينساك غدا غدا، فأنا لست ذلك الرجل، أنا أريد. بس لي التصوير على غفلة. المهم كنتمنى تكونوا استفدتوا من شي حاجة في هذا المقطع. الا عجبك الفيديو ما تنساش دير واحد like، عطيني شنو عجبك شنو ما عجبكش في commentaire، والافكار الجديدة اللي تبغيني نجربهم. وشكرا بزاف على المشاهدة، الا وصلتي حتى لهنا راك مكانه خاصة.